سلام البنات، ça va؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غدا ان شاء الله معروضة عند واحد صاحبتي اللي صحراويه، من الناس ديال المنطقه. اليوم غادي يكون get ready with me. كيف ما كتشوفوا شعري فازق، عاد خرجت من الدوش. العراضه بعدا البنات ديال واحد صاحبتي من الناس ديال المنطقه. كيف ما كتعرفوا فانا ساكنة ولا والديه ولا تزاديت وكبرت في العيون، في المنطقة ديال الجنوب. صحاباتي كلهم صحراويات ولا اغلبهم صحراويات. فغدا ان شاء الله عارضاني وحده منهم اللي واحد الصديقة عزيزه عليا وكنقدرها بزاف، عارضه عليا العراضه ديال الولادة ديالها. je pense كانت ولدات شحال هذا في اسبانيا، وملي جات هنايا ما كانوش صحاباتها كاملين مجموعين، فخلات حتى تجمعنا عاد باش عرضات علينا. هي صراحة ماشي اسبوع ولا شي حاجه، يعني ماشي اسبوع، وهي عراضه بين البنات. هنا كيكون اسبوع، كيديروا اسبوع اكيد، حتى هنا كيكون اسبوع، ولكن البنات كيفضلوا مثلا les jeunes، شي وحده باقا jeune وولدات كتفضل انها تجمع الصديقات ديالها وصحاباتها ودير لهم واحد الجلسة بنوتيه معاها، كلشي بنات. راكم غتشوفوا كلشي غدا ان شاء الله. نتوجد دابا وغدا ان شاء الله غادي نوريكم المكياج اللي غادي ندير. مازال ما عرفت شنو غادي نلبس. عارفه بانه الناس المنطقة هنايا كيلبسوا الملاحف، الزي الرسمي ديالهم ولا الزي التقليدي ديالهم هو الملحفه، ولكن انا ما عنديش ملاحف. ملي كنت باغا نمشي لكوريا وزعت كلشي، مبقى عندي والو، وما عنديش الوقت انني نمشي ونتقداه. واللي خاصكم تعرفوا هو انه ماشي الا بغيتي تمشي تشري مثلا ملحفه ما غاديش تمشي وتاخديها الملحفه بوحدها، خاصك تاخدي ليها الكسوة اللي كتجي لتحت، حيت ملي كتلبسي الملحفه كتجي واحد الكسوة لتحت، خاصك تاخدي ليها الكسوه، خاصك تاخدي ليها les accessoires اللي يجيو معاها. الا ما عندكش مثلا الصنداله ولا ال sac اللي موالمين بهذيك الملحفه خاصك تاخديهم حتى هما، يعني كتاخدي واحد الزي اللي complet كامل. نشوفكم غدا ان شاء الله ملي نكون كندير المكياج. البنات، ça va؟ لاباس عليكم؟ حتى بديت مكياج عاد عرفت بانني نسيت ما صورت لكم فيديو. البارح قلت لكم غادي ندير واحد ال get ready with me خفيف ونسيت، خرج من بالي. المهم حيتاش اصلا مزروبه، تخيلوا شوية العشاء الغدا ديال اريم شوية تعطل، ما صايبتوش ليها بكري، عطلت في الغدا، فيلا غديتها يلا جيت داكشي بغيت نديرو بالزربه. المهم فين وصلت؟ المهم غادي نبدا ندير المكياج. البنات سمحوا لي بزاف بزاف بزاف، وغادي نوريكم غير النتيجة النهائية ديال المكياج ان شاء الله. الا خرج مكياج زوين ويعجبني نعاود لكم فيديو خاص غير بالمكياج. دابا مزروبه وخايفة نبقى نشوف التليفون ما يطلعش لي زعما المكياج زوين، ما يطلعش لي اللون البشرة زوينة وهذا الشيء كامل. المهم نسالي المكياج وانا معكم. غادي نختار شنو غادي نلبس. ما عرفتش الصراحة شنو نلبس، قلت لكم البارح ما عنديش ملحفه. غادي نشوف غير شي كسوه هكا تكون زوينة هكا classe، الجلسة مع البنات وصافي. المهم وندير فوق منها شي عباية بحال هكا باش بين ما نوصل عندهم للدار. المهم تنختار وهانتوما معايا. سلام بنات، انا ساليت. عرفتوا الروينه عندي في البيت، ما غاديش نتحرك هنا بزاف. مهم لبست كسوه بحال هكا ياك، وغادي ندير واحد la veste من الفوق. غادي ندير دابا بارفان باش نمشي نخرج، حيتاش دايرين مع 3:30 ودابا 4، ف yes باش نمشي نخرج. المهم راه الروينه في البيت. غندير هاد la veste الكحله هادي، غادي نمشي نخرج دابا بالزربه. خليت اري من الفوق، قلت لهم شريو ليها ايس كريم، سكتوها خليوها تلعب، ديروا ليها خاطرها. المهم انا غادي نمشي دابا بالزربه باش ما تبقاش تبكي. صايبت ضفاري، شوفوا ضفاري، صايبت ضفاري، نسيت ما وريتهم لكم. المهم صايبتهم بحال هكا، جبتهم معايا من كوريا. هاد الصقات vite fait هما اللي نافعيني، هما اللي نفعوني الصراحه. شفتوا في ساعة لصقتهم قبيلة جاو زويونين. وهذا مكان، يلا نمشيو. سلام بنات، انا رجعت للدار ومكياج ما فيه اللي يحيدو، غنعس به واقيلا، زعما نعس بالمكياج. ماما قالت لي علاش تنعسي به، ما عندك يدين تغسليه. عييت. ما عييتي.